ومني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من سلسلة فروض مادة علوم حياة الأرض لمستوى أولى بكالوريا، علوم تجريبية أو علوم رياضية، خيار فرنسية أو مسلك دولي. باقي نحن في تصحيح سلسلة الفرض الثاني الذي يخص الدرس الثاني، واللي هو لا ستراتيغرافي لي سوبديفيزيون دو طون جيولوجيك، علم الطبقات وتقسيمات الزمن الجيولوجي. للإشارة فرا صحيت ما يفوق 12 ولا 13 فرد لحدود الساعة، ومازال حنا خدامين كنصحوا ان شاء الله جميع الفروض اللي كيطيحوا قدامنا، راه كنحاولوا اننا نصحوهم. اذا نبداو على بركة الله. اذا بسم الله. ديجا كما كتعرفوا الفروض ديال ماده علوم حياة الارض كتكون مقسمه جوج ديال الاجزاء، جزء خاص بالفهم واللي فيه لا ريستيتيسيون دي كونيسونس اللي هو هذا. ديجا صحنا هاد الاسئله كاملين، صحنا هاد الجزء الاول، وصحينا كذلك هاد التمرين الاول، هاد التمرين الاول من الجزء الثاني هذا اللي عليه 4 نقاط، وصحينا كذلك هاد التمرين الثاني اللي عليه 6 نقاط هذا. واليوم ان شاء الله غادي نصحوا هاد التمرين الثالث اللي هو اخر تمرين في هاد الفرض هذا. على بركة الله نبداو ان شاء الرحمن. بسم الله. تمرين 3 exercice 3. Pour déterminer l'importance des fossiles qui restent emprisonnés dans les couches sédimentaires depuis l'époque de leur formation, on propose les données suivantes. باش نحددوا الأهمية ديال المستحاثات اللي كيبقاو محبوسين في الطبقات الرسوبية في الحقب ديال اللي تشكلوا فيها، كنقترحوا هاد المعطيات التالية. لو دوكيومون 1 هذا représente deux colonnes stratigraphiques كيمثل لنا جوج ديال الأعمدة استراتيغرافية، العمود الأول والعمود الثاني، réalisé sur deux sites géologiques de même région. هاد الجوج ديال الأعمدة داروا في جوج ديال المواقع الجيولوجية اللي كاينين في نفس المنطقة. غتنفعنا هاد المعلومة ديال même région، دونك في نفس المنطقة. première question، السؤال الأول. بعدا قبل ما نشوف السؤال، عندنا قلنا السيت واحد، الموقع واحد والموقع جوج، هاد الأعمدة استراتيغرافية. عندنا طبقات مرقمين لينا من الفوق للتحت، طبقة واحد، طبقة 3 وطبقة 5 كينتميو لهاد العمود اللي كاين في الموقع واحد، وطبقة جوج و4 و6 كاينين في الموقع جوج، في العمود اللي كاين في الموقع جوج. طبقة واحد وجوج فيهم الكالكير، طبقة 3 فيها لو كالكير سيليسو، هذا فيها لو كالكير سيليسو. بينما الطبقة 4 فيها لو سابل غروسيي، فيها الرمل الغليظ اللي فيه المستحاثة F3. والسيليس هو اللي كاين عندنا في الطبقة 5 والطبقة 6. هاد الطبقة 6 و3 و1 و2 فيهم هاد المستحاثة F4، مستحاثة F4، بينما هذا فيه مستحاثة F3. Alors قالنا السؤال الأول، déterminer l'âge relatif de la couche 3 et le principe utilisé. حدد لنا العمر النسبي ديال الطبقة 3 هذه، وقول لنا شنو هو المبدأ اللي استعملتيه، لو برانسيب ستراتيغرافيك يوتيليزي، المبدأ ديال علم الطبقات ولا المبدأ الاستراتيغرافي اللي غادي نستعملوه باش نأرخوا نسبيا هاد الطبقة 3. الوغ خدمنا بزاف ديال التمارين على هذا الشكل هذا. قلت لكم اودي فاش كيقولوا لنا لاج غولاتيف يعني العمر النسبي، ديما قلنا في لاج غولاتيف كنديروا اون سامبل كومباريزون، كنديروا واحد المقارنه اللي بسيطه. ببساطه حنا كنعرفوا بلي الطبقات اللي تيكونوا الفوق كيكونوا احدث من الطبقات اللي تيكونوا لتحت. دونك الطبقه 5 هي اقدم طبقه، والطبقه 1 هي احدث طبقه، الطبقه اللي جديده. مفهوم؟ هما قالوا لنا العمر النسبي ديال الطبقه 3. تو سامبلومون je dois comparer la strate 3 avec la couche 1 ou la couche 5. خصني نقارن الطبقه 3 مع الطبقه 1 ومع الطبقه 5 تو سامبلومون. دونك واش 3 قدم من الطبقه 5؟ الطبقه 5 هي تحتانيه. واش 3 قدم من الطبقه 5؟ لا، طبقه 3 احدث من الطبقه 5 حتى ترسبات لي الطبقه 5، عاد من بعد ترسبات لي الطبقه 3. اذا كنقولوا حسب اش من مبدا selon le principe de superposition، حسب مبدأ التراكب. la couche 3
est plus récente par rapport à la couche 5. أحدث من الطبقة 5. mais est plus ancien par rapport à la couche 1. أقدم من طبقة 1. tout simplement. هادشي اللي قلت لكم خصك تعقل عليه. أقدم من أحدث من، هادو حفظهم. أقدم من هي plus ancien، أحدث من هي plus récent. مفهوم؟ هكا غادي نكونوا جاوبنا على السؤال الأول. السؤال الثاني: montrer que les couches 5 et 6 ont le même âge et déterminer le principe utilisé. بين لينا بلي الطبقة 5 و 6 عندهم نفس العمر. هاد الطبقة 5 و 6 عندهم نفس العمر، وبطبيعة الحال المبدأ اللي استعملتي. الوغ باش نعرف انا الطبقة 5 والطبقة 6 عندهم نفس العمر، هما قالوا لنا في السؤال مونطخي، بين انه 5 و 6 عندهم نفس العمر. طبقة 5 وطبقة 6 عندهم نفس العمر. شنو هما المبادئ اللي ممكن نستعمل؟ ممكن نستعمل لو برانسيپ ديدونتيتي باليونتولوجيك، واللي هو مبدأ تماثل المحتوى الصحتي. هنا عندي لو فوسيل 4 ولكن هنا ما عنديش لو فوسيل 4، دونك هذاك المبدأ ما نقدرش نطبقه. لو برانسيپ ديدونتيتي باليونتولوجيك ني با تابليكابل دون سو كالا، ما نقدرش نطبق هذاك المبدأ. علاش؟ لانه الطبقة 5 عندي ما فيهاش هذاك الفوسيل 4، ما فيهاش هذه المستحاثة على شكل نجمة. شنو نقدر نطبق اخر؟ مبدأ لو برانسيپ دو كونتينيتي، مبدأ الاستمرارية. ولكن حنا ديما قلنا مبدأ الاستمرارية شنو كندير؟ خاصني نقارن الطبقة اللي الفوق مع الطبقة اللي لتحت. مفهوم؟ الطبقة اللي الفوق مع الطبقة اللي لتحت. ولكن هنا عندي طبقات مختلفين، عندي طبقة 3 من الفوق، وهنا عندي طبقة 4 من الفوق. طبقة 3 فيها لو كالكير سيليسو، وطبقة 4 فيها لو سابل غروسي، ماشي بحال بحال. إذا ما نقدرش نقول أن راه هاد الطبقة 5 والطبقة 6 عندهم نفس العمر، لأنه محصورين من الفوق بالطبقة 3 ومن الفوق بالطبقة 4، ورغم أنهم مختلفين. ولكن عندنا واحد المعطى مهم اللي هو هذا اللي قلنا sur deux sites géologiques de même région. هاد الجوج هادو كينتميو لنفس المنطقة. ومبدأ الاستمرارية شنو كيقول لنا؟ une couche sédimentaire a le même âge sur toute son étendue. على طول الامتداد ديالها كيكون عندها نفس العمر. إذا الطبقة 5 إذا الطبقة 6 راه هي الامتداد ديال الطبقة 5، لأن بجوجهم فيهم لو سيليس. مفهوم؟ إذا هذا هو البرانسيپ اللي غنستعملو باش نوضحو أن الطبقة 5 وطبقة 6 عندهم نفس العمر، لأنه الطبقة 6 هي الامتداد ديال الطبقة 5 حسب مبدأ الاستمرارية selon le principe d'identité paléontologique. ندوزو لما تبقى من الأسئلة. قالوا لنا صافي سالينا السؤال جوج. قالوا لنا le tableau ci-dessous représente quelques caractéristiques des fossiles trouvés dans les 2 colonnes du document précédent. هذا الجدول التالي يوضح بعض خصائص المستحاثات اللي لقينا في هاد الجوج ديال الأعمدة اللي كاينين في هاد الوثيقة السابقة. إذا هنا عندي لي فوسيل المستحاثات 1 و 2 و 3 و 4. عندي لا ريبارتيسيون يعني التوزيع ديالهم في لاغ، الحقب، لاغ بريمير، سكوندير، تيرسيير و كواترنير، الحقبة الأولى والثانية والثالثة والرابعة. ولا ريبارتيسيون جيوغرافيك اللي هي التوزيع الجغرافي. عندي اف 1 و اف 2 التوزيع ديالهم ليميتي، يعني كنلقاهم غير في بعض المناطق الجغرافية، بينما اف 3 و اف 4 عندهم واحد التوزيع جغرافي اللي شاسع. لو ميليو دو في، وسط العيش ديال المستحاثة، واحد هي لا بلاج، الشاطئ ولا الساحل. ليميت اف 2 ماغان، و3 و4 كلهم كيعيشوا ليا في المناطق ولا في اوساط بحريه. السؤال الثالث: déduire à partir du tableau en justifiant votre réponse un exemple d'un banc fossile stratigraphique. عطينا من خلال هاد الوثيقة، من خلال هذا الجدول هذا، جوج ديال عطينا انطلاقا عفوا من هذا الجدول هذا مثال ديال مستحاثة استراتيغرافية ولا مستحاثة طبقاتية. الوغ إلا بغينا نشوفو مستحاثة طبقاتية ببساطة ان بون فوسيل ستراتيغرافيك اللي عندي هنايا، دايوغ يقدر يكون عندي غير واحد، هو هاد اف 3، هو هاد اف 3 هذا. علاش؟ لأنه عايش ليا غير في حقبة زمنية وحدة واللي هي
لير سكوندير، ما عاش ليا في الحقبة الأولى والحقبة الثانية والحقبة الثالثة. وعنده واحد التوزيع جغرافي اللي شاسع فاست. وهادو هما التبريرات. دونك انطلاقا من الجدول دابخي لو تابلو، le fossile F3 est un bon fossile stratigraphique. Pourquoi? Puisqu'il a vécu seulement ou là uniquement dans l'ère pendant l'ère secondaire خلال الحقبة الثانية et a une répartition géographique. Il a une répartition géographique qui est vaste شاسعة، واحد التوزيع جغرافي شاسع. دايوغ هذا هو التعليل ديال السؤال 4. دوني دو كاركتيرستيك دان فوسيل ستراتيغرافيك، كيعطينا جوج ديال الخصائص ديال المستحاثة الطبقاتية. الوغ المستحاثة الطبقاتية عندنا فيهم انهم كتكون عندهم اون كورت دوغي دو في، عندهم واحد المدة ديال الحياة ديالهم ولا مدة ديال العيش ديالهم لي قصيرة، وعندهم واحد لا ريبارتيسيون جيوغرافيك لي غراند، واحد التوزيع جغرافي اللي شاسع. مفهوم؟ هذا بالنسبة للسؤال 4. بالنسبة لآخر سؤال، à partir des données précédentes انطلاقا من المعطيات السابقة déterminer la période de formation des deux couches 3 et 4 et le milieu de sédimentation de ces couches. انطلاقا من هاد المعطيات حدد لنا الفترة ديال التشكل ديال الطبقة 3 و 4 et le milieu de sédimentation de ces couches، ووسط الترسب ديال هاد المستحاث ديال هاد الرواسب ديال هاد الطبقات 3 و 4. الوغ الى رجعنا هنا للطبقة 3، شنو عندي فيها؟ عندي فيها فوسيل F4. فوسيل F4 عاش ليا في الحقبة الثانية والثالثة والرابعة. ميمكنش انا نقول راه هاد الطبقة هادي تشكلت ليا في الطبقة تشكلت ليا في الحقبة الثانية والثالثة والرابعة. راه الحقبة راه فيها ملايين السنين، مئات الملايين ديال السنين. مفهوم؟ انا خصني نقول راه تشكلت ليا في الحقبة بالضبط. مثلا الطبقة 4. الطبقة 4 مالها؟ الطبقة 4 فيها هي اصلا فيها لو سابل غروسيير، الرمل الغليظ، وفيها مستحاثة F3. المستحاثة F3 اللي قلنا هي واحد لو بون فوسيل ستراتيغرافيك، هي واحد المستحاثة طبقاتية جيدة اللي غتمكنني من ان نأرخ الطبقات الرسوبية. اذا بما انني لقيت في هذه المستحاثة في الطبقة 4 لقيت فيها مستحاثة 3، اذا هذه الطبقة 4 تشكلت ليا l'ère de formation de la couche 4 et pendant l'ère secondaire. الحقبة اللي تشكلت لي فيها هاد الطبقة 4 هي الحقبة الثانية، هي l'ère secondaire. علاش؟ puisqu'il contient le fossile F3، يعني لقيت فيها المستحاثة F3 وهاد المستحاثة F3 عاشت ليا فقط في الحقبة الثانية، ما عاشتش ليا في الحقبة الثالثة وما عاشتش ليا في الحقبة الرابعة وما عاشتش ليا في الحقبة الأولى ببساطة. وكيفاش غنقول بلي الطبقة 3 حتى هي عندها نفس العمر؟ غنقول حتى الطبقة 3 تشكلت ليا في الحقبة الثانية. علاش؟ لأنه الطبقة 3 والطبقة 4 عندهم نفس العمر. علاش الطبقة 3 والطبقة 4 عندهم نفس العمر؟ حسب مبدأ الاستمرارية selon le principe de continuité. محصورين الطبقة 3 محصورة من الفوق بالطبقة 1 اللي فيها الكالكير، نفس الشيء الطبقة 4 محصورة من الفوق بالطبقة 2 اللي فيها الكالكير، ومحصورين من الفوق بالتحت بالطبقة 5 والطبقة 6 اللي فيهم لو سيليس. مفهوم؟ وهكا غادي نكونوا قلنا جاوبنا على الشق الأول السؤال اللي هو بيريود فورماسيون، اللي هو الفترة ديال التشكل ديال الطبقة 3 والطبقة 4. دونك الطبقة 3 و 4 تشكلوا ليا بوندون لير سكوندير، في خلال الحقبة التالية، الوسط الترسب ديالهم بطبيعة الحال سيتا ميليو ماغان. علاش؟ لأنه لقينا فيهم مستحاثات F3 و F4، مستحاثات F3 و F4، والمستحاثات F3 و F4 وسط العيش ديالهم بجوجهم بحري. إذا هاد الطبقات تشكلوا ليا في واحد الوسط بحري. مفهوم؟ وهكا غادي نكونوا سالينا إجابة على هاد الفرض هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.